سيارة بيها من عيشة، ابتلينا رحنا الليفيك، صارنا شهر بالسجن. ساعة السوداء اللي صرت بيها من جيش بوشنكي. يا ولد، احسن شيء نسوي اضراب عن الطعام، بلكت يطلعونه. سكت، ايش هالدوخه هاي؟ يابا تروح، شنو اسكت؟ اريد اطلع. خل تفيدكم ليفيك، خلي يشوف يا حيوان يطلعكم. عاشت ميرامار اخوان، لا حد يقتل السجناء. يلا هجوم. عاشت ميرامار، تسقط بوشنكي. شنو هذا الرمي؟ نريد نطلع. ارجع لي ورا لا ارميك، الكل ترجع، يلا. عاشت ميرامار. يا ولد، لا تخليهم يدخلون للسجن. لك ولد الكلاب، تهجمون علينا. يلا شباب، حرروا السجناء. يلا، كل السجناء تطلع، يلا. يلا يا ولد، خل نشرد. شباب، عالجوا الجرحى يا ولد. واخيرا طلعنا، راح ارجع الليفيك. يلا يا ولد، خلنا نشرد على ابو بوشنكي. واخيرا راح اشوف مرتي. انا على ابوك لا ابو حتى مرتك. لا تغلط، احترم نفسك. يا ولد، انخبطت السيارات، اوقفوا خذوني وياكم. عودي، الحقني. ايش بيك يا معود؟ خويا، كل السجناء شردت. لا بشرفك، شلون شردوا؟ والحرس شو يسوون؟ ماكو ولا حارس، كلها ماتت. جيش ميرامار هاجمين عليهم ومحررين كل السجناء. شو الكلام خرا هذا؟ ليش يجمعوا علينا جيش قنادر؟ حد جيش ميرامار متحالفين ويا ليفيك، واغلب السجناء كانوا من ليفيك. يابا، حضر الجيش، باكر نمسح ميرمار كلها، هم حتى جيش ما عندهم ذول. حجي، هم قاعدتهم ببيكادو، نقدر نهجم عليهم هجوم مباشر. okay، نهجم هجوم مباشر، بس تبقى وياي كتيبة القناصة، نشتغلهم من بعيد. حجي عقل ضياء وطرنا، وهسه اريدكم تجهزون الجيش والهجوم ان شاء الله باكر. سيدي، صراحة أنا بلغت بهذا الشيء، بس ما حد يرضى يطلع، الناس ملت من الحروب، يردون شدات. انا على ابو الشداد، تدخلون بيت بيت تاخذوهم سحل. سيدي، ولا يهمك، هسه اروح اسحل لك اياهم سحل. يلا اخوي عقيل ضياء، مشينا. يلا حبيبي، ايش بيك صفنت؟ يلا بيت بيت نشتغل حجي. عقيد ضياء، تعال وراي، هذا واحد مكمبر هنا صار له اسبوع. يلا حجي، FBI open up. ابو البيت، وينك؟ شنو هنا خاتل؟ تعال، الوطن محتاجك. فوق، اني فوق. يا الله، السلام عليكم. لا هلا ولا مرحبا. شوف خويا، الوطن محتاجك، بوشنكي تحتاجك، المحافظ يحتاجك. انعل ابو المحافظ لا ابو حتى الوطن، عوفوني مريض، هاي كلاواتكم روحوا مشوا على غير واحد. لا تغلط، احترم نفسك. يابا، من الاخير جيش ما اروح. حجي، عندنا مهمة سهلة إلك، نذبك ببيكادو، سلم عليهم، تباوس وياهم، تفل عليهم. زين، ليش ما اتفل عليكم؟ لا، لا تفل. طلع برا. هسه ما بيك مجال، الوطن محتاجك. اطلع برا لا اتفل عليكم على بوشنكي. يلا حجي، تعال نشوف هذا البيت لان كلان خلل وراي. عقد طرني واحد ما يأثر، جيش بوشنكي هواي. FBI open up. ها عمو، شكو؟ ها عمو، ابوك وين؟ ابوي راح يجيب صمون. ايش قد صار له طالع؟ صار له يومين من راح. عقيد ضياء، هذا الظاهر ابوه عايفه ورايح، ليش ما نجيبه للجيش؟ عم انطيني شدات. اشحن لك 660 شده اذا فزنا على ميرامار. عقيد طرني، وخاف وادم ما يرضى. يابا، يا ما يرضى، كان منين اجيب له جيش؟ يلا حبيبي، بس ملابس الجيش وتعال، يلا. يا الله، واخيرا راح اشحن Royal Pass. يا الله، السلام عليكم. وعليكم السلام، ها حجي طرني، وشين الوضع؟ والله حجي، افترينا امس على البيوت، ما خلينا واحد ما جندناه، وحاليا القوات واقفه برا ومستعده للهجوم، ومثل ما طلبت، كتيبه القناصه اللي يبقون وياك جاهزه. والله كفو، خلينا نشوف والله. اليوم نحرق ميرمار حرق. يابا، ملينا، يومية حرب. شباب، راح اشحن Royal Pass. يا ولد، نزلوا صلحوا البنشر لا نحصل رزالة. خايب، طب براسك، اريد اطلع بالكاميرا. انا هم اريد اطلع. ولو ولو ولا دراجة نزلة هواي نحصل شدات. والله كفو عليك حجي طرني، يلا يلا، مشينا مشينا، خلينا نتفقد الوضعية. ان شاء الله، ان شاء الله مشينا. قدامي. يابا، علي كيفكم، علي كيفكم، خب مشكلة هاي يلا يا ولد. شباب، شوكم؟ الحمد لله سيد المحافظ. ان شاء الله المعنويات عالية. ان شاء الله سيدي. كفو كفو شباب يا ولد. ميرمار مسح. عاشوا عاشوا عاشوا، ان شاء الله ترستوا بنزين يا ولد، ترى ميرمار بتلفات الدنيا. السيارات سيدي. مو بعدين نقضيها ركض، رحمة جدكم، اللي ما مفول خلي يروح يفول ويجي. السيارات كلها مفولة سيدي. سووا لنا boost boost يا ولد، boost. كفو كفو عليكم، كفو. ها حبيبي، ليش نزلت؟ عمو بس احكي. حبيبي ايش تحكي وياي؟ انت منو قال لك تلبس ملابس الجيش وتجي ويانا؟ عمو طرني وقال لي تعال شارك بالحرب اعطيك شدات. طرناو قال لك الله يطيح حظك طرناو. حبيبي ذب السلاح، ذبه، اي ذب السلاح، روح هسه روح يا شدات حبيبي، عندنا حرب. الله يطيح حظك طرناو. حجي انت مو قلت لي روح جيبهم سحل من بيوتهم، شو السالفة؟ يا بدي نشيب بشرفك، جايبه قايل اعطيك شدات وتعال حارب، الله يطيح حظك. تعال عقد طرناو، شوف هاي السيارة بعدها، تعال شوف التاير مبكر يا بتوب. اوه انزل، هذا بكر عندكم ما تصلحونه، ايش بيكم؟ العفو سيدي ما انتبهنا. الباقيين الشباب مستعدين؟ مستعدين. ان شاء الله الكل مستعد يا ولد، نريد نمسح ميرمار اليوم. حجي الكل جاهزة ومنتظر اشارتك. يلا يا ابطال، الجاهز يطلع سلاحه ويرمي لي فوق. كفو الشباب كفو، يلا حجي مشينا. حجي تعال، احنا السيارة الاولى، انا راح اسوق. يلا كفو حجي، سوق يا الله توكلنا. يابا مو قلنا فولوا السيارات، من خربيكم فولوا السيارات. ما بقى شيء، راح نوصل. خايب يا راح نوصل، دفاع الجيش قتلهم العطش خرب حظي. سيدي المفروض ورا هذا الجبل راح تطلع لنا بيكادو. يا اخي مو قلنا فولوا القنادر، ما نوصل بيكادو. يلا سيدي ما يخالف، الركب صحة. طيب يا بقى الصحة، الجيش خاص خيسنا، بعدنا ما داخلين حرب خاسوا. لا ان شاء الله معنويات الشباب عالية. سيدي مو قضية معنويات بس طاح حظنا. يلا ما يخالف يا ابطال، ورا الجبل ورا الجبل. سيدي جاي يقصفونا. يا الله واخيرا شلت من ليفيك، جيت هنا للصحراء. يابا يقول لك هنا شغل فول من ورا الحار، لا جيش بوشنكي ولا حرب. يلا خلك كمل ترتيب المحل بلكي الله يرزقني. يلا شباب هذا محل يا ولد، تعالوا وراي لقينا محل. وراك احنا وراك. شباب خليكم وراي، لا حد يبوش، انا احكي وياه. يا الله اللهم صل على محمد. يابا السلام عليكم. بس لا تقول لي جيش بوشنكي. ايش بيه جيش بوشنكي؟ على راسي والله، احبهم، اتمنى اصير منهم. يابا مو تدلل، انت من اليوم ورايح شايشي خاص بجيش بوشنكي. يلا يا ولد اخوكم طلع من جيش بوشنكي، على كيفكم بدون ازدحام بالسرعة، سوي لي مجال شوي. يلا توكلوا، الف عافية. هجوم. هاي حجي قدامك بيكادو. يلا حج استعدوا. سيادة المحافظ، هذا المسرح يعتبر مقر لقوات جيش ميرامار، وقوات الحماية منتشرة بالطابق الثاني والثالث وعلى الدرج. okay حجي مثل ما اتفقنا، انت راح تاخذ اغلب القوات وتبش عليهم، وانا تبقى وياي كتيبة القناصة، ننتظركم تاخذون cover وتتواجهون وياهم، وبعدها راح نبدا نقنصهم، وبالاخير راح نبش وياكم ونقتحم المسرح. مثل ما تشوف اكو هواي اماكن لل cover لكم. ان شاء الله سيادة المحافظ، راح نروح ناخذ cover، ولما نوصل هناك راح نعطيكم الاشارة حتى تبدون تقنصون بيهم. يلا توكل اخويا، يلا شباب الكل وراه. يلا شباب هجوم. تسقط ميرامار، عاشت. يلا يا ولد الكل تهجم، بس القناصه تبقى وياي. اقتلوهم شباب. شباب لا تعطوهم مجال يتقدمون. ميرمار تاج راسكم يا ولد. اخذوا كفر شباب. شربوا يا ولد، الف عافية. يا ولد ما عندك بطيء. سيدي مو لازم نروح نساعدهم؟ يا ابد اشرب هسه، ايش فيك انت دايخ بالحرب؟ هاي طرنا ورايحين هناك ما يقصرون ان شاء الله. والله سيدي انت تعجبني لهذا حبك. حبيبي والله. طلع راسكم يا شبايب. يا ولد ابقوا باماكنكم. يلا شباب جا دورنا، اشتغلون بالقناص يا ولد. يلا شباب استمروا بالقناص، ما تبقوا واحد بيهم. هاك بلا حبيبي. يلا يا شباب مشونا ناخذ cover يم جماعتنا حتى نبوش يا ولد. يلا الكل تبش، الكل تبش. طلعوا راسكم يا مخانيق. يلا شباب بوشوا. يا رب وين اروح، يا رب وين اروح، يا رب وين اروح. شباب انتهوا انتهوا، اقتحموا المكان، طبوا طبوا طبوا، يلا يا ابطال. شباب ركزوا على المركز، على المركز مال المسرح يا ولدك، هناك مقاومة. يلا بشرنا ايش قد الخسارة طرنيو. ان شاء الله ماكو بس اصابات خفيفة. يلا يا ميرمار متروسه loot، يستاهلون الشباب. هاي الحرب خلي تكون عبره لباقي المناطق، اي واحد يندق بجيش بوشنكي السحله. ما حد يندق بينا، يلا الكل ترفع سلاحها وترميها. ابطال ابطال. كافي يا ولد كافي، ولكم خايبين كافي. حجي طرنيو بمناسبة احتلال ميرمار وصينا على شايات للشباب. وين الشاي؟ صار الشباب يستاهلون. ابو الشاي تعال جيبوا لي يا ولد. ابو الشاي. ها جيت. يلا شباب تعال تعالوا جابوا الشاي. يلا حبيب وزع شايات للكل للكل. ايه طلع عقل طرنيو، واشرب اشرب اشرب حجي. يلا بصحتكم يا ولد، cheers. يا ولد بقول ولا اخذت ولا وحده. واحد اخذ الشاي مالتي. طيب ايش فيكم فشلتونا يا ولد؟ شاي كافي للكل على كيفكم. يلا حجي طرنيو يلا انسحاب انسحاب، مشينا مشينا. وراك انا وراك حجي. يلا حبيبي روح روح توكل. لا لا ما صارت خايب، تعال.